السلام عليكم. نتمنى يكون كيبان لكم هذا الفيديو ماشي بحال الابي الفيديو. داك الابي اللي درت ما عرفتش واش غيكون بان لكم هذا الاول ولا ما بانش، مي ماشي مشكل، انا غنولي نعاودو. دونك كاين البلان دو كور، غادي نحاولوا نشوفوا ان شاء الله في هذا الكونترول دو جيستيون 4 شابيتر هما اللي كيقراو مسيو الفينيقي، هما اللي كاينين في الكور. كاينه الشابيتر الاولى هي لو بودجي دابروفيزيونمون اي دي ستوك. هادشي مع لي زيكزارسيس غادي تعرفوا كل حاجه وشنو هو الهدف ديالو او شنو هو لوبجيكتيف ديالو. يعني في لي زيكزارسيس غادي نشرح لكم شنو هو لوبجيكتيف وغادي تفهموا لي شابيتر مزيان. دابا نعطيكم غير لو بلان. اذا كاين لو بودجي دابروفيزيونمون اي دي ستوك، هذه اول شابيتر. هذه مهمه، ديما كيعطي عليها في النورمال 20 نقطه، في هذه الاواني الاخيره ولا كيعطيها غير بوحدها في النورمال. دونك هذاك علاش بغيت نبدا بها هي الاولى. الشابيتر الثانيه هي لو بودجي دو برودكسيون. هاد لو بودجي دو برودكسيون كان شحال هادي كيعطيها في النورمال، يعني كان كيعطي دو زيكزارسيس على الاول والثاني، مي دابا ما بقاش ولا كيعطي غير على الاول. مي حتى هادي تقدر تحط هاد العام، كلشي ممكن. كاينه الشابيتر الثالثه هي لو بودجي دو فونت، والشابيتر الرابعه واخر شابيتر هي لو بودجي دانفيستيسمون. هاد لو بودجي دانفيستيسمون هي غنشوفوا فيها الكالكولاسيون ديال لافان، لو تير، l'indice de profitabilité ou le délai de récupération actualisé زائد le plan de financement اللي شفناه في الجي اف، يعني في لا جيستيون فينانسيير. راكم ديجا قريتوه، مي غنوليو نعاودوه حيت يقدر يتعطى في غاتراباج. غالبا مسيو الفينقي كيعطيه في غاتراباج. مزيان، دونك دابا نبدا بالشابيتر واحد اللي هي مهمه اللي كتعطى ديما في النورمال. دايوغ في هاد الاعوام التاليه ولا كيعطي عليها 20 نقطه، دونك مهمه بزاف، اللي هي لو بيدجي دابروفيزيونمون اي دي ستوك. اذا دابا غنخدم لكم هاد التيدي، هذا التيدي ديال مسيو الفينيقي، راه كيتعطى ديما في ليكزام تيل كيلي كوبي كولي. الا تغير كيتغيروا غير لي شيفر فقط، يعني غير لي شيفر اللي كيتغيروا، اما لا باز و لي كيسيون ما كيتغيروش. اذا التيدي شنو كيقول؟ قالك بور لاني ان، يعني انا خدام على واحد ليكزارسيس ان. يقدر يقول لك هنا بور لاني 2018، يعني انا خدام على واحد العام 2018. دونك راه بحال بحال. بعض المرات ما كيعطيش على لاني، يعني ما كيقولكش انا خدام على 12 موا اللي هو ان نو. يقدر يقولك بور 6 موا، يعني انا خدام غير على 6 موا ولا 8 موا، يعني ما يكونش خدام على 12 موا. دونك على حسب. المهم هنايا قالك بور لاني ان يعني خدام على اون اني، يعني على ان نو اللي هي 12 موا. قالك لي بريفيزيون يعني التوقعات ديال الكونسوماسيون، يعني انا نستهلك واحد لا كونتيتي، دونك داك لا كونتيتي هو اللي غيعطيها لي في داك العام. اذا قالك هنا لي بريفيزيون de consommation en quantité de matières premières، يعني انا عندي دي بيس ولا دي برودوي انفابريكي، يعني انا اونتربريز كتفابريكي دي بيس ولا دي برودوي، كتفابريكي لي واحد المنتوجات. دوك المنتوجات اللي كتفابريكي لي بيان سور قبل ما غادي تنتجهم خاصهم دي ماتيير بروميير. دونك داك لي ماتيير بروميير اذا قلنا داك لا كونتيتي اللي غادي نستهلكها او اللي انكونسوميها هي اللي بها غادي ننتج داك لا بيس. دونك ها هو عطاها لك من جونفي جوسكا ديسمبر، سافو دير انا خدام على 12 موا، كل موا عطاك شحال كنستهلك ديال لا ماتيير بروميير اللي انتج بها داك لو برودوي او داك لو بيس. اذا جا قالك هنايا سيتابليس انسي، اذا عطاك جونفي هي 200 كنستهلك 200، فيفريي 200، مارس 250، افريل 250، ماي 200، juin 200، juillet 100، août 100، septembre 150، octobre 250، novembre 250 و ديسمبر 250. هذه هي لي كونتيتي اللي كنستهلك بالنسبه للماتيير باش ننتج بها واحد لو برودوي. اذا نكمل لي دوني ديال التي دي. قالك اون سي كو لو ستوك او 1 جانفي، يعني لو ستوك ديال واحد في شهر واحد اللي هو لو ستوك انيسيال اي دو 400، عطاك هي 400 بين قوسين، يعني ستوك انيسيال ديال واحد ليكزارسيس ان، حيت انا خدام على ليكزارسيس ان، كيساوي هو لو ستوك فينال ديال 31 في شهر 12 ان موانزا، يعني داك العام ان موانزا، يعني 31 12 ديالو لو ستوك فينال ديالو هو داك ستوك انيسيال ديال واحد ليكزارسيس ان اللي خدام انا عليه، اللي تعطى دايوغ هو 400، يعني عطاه لك دوني. بعض المرات مسؤول الفينيقي كيعطيك ستوك فينال ديال 31 12 ديال ليكزارسيس اللي قبل اللي هو ان موانزا، راه بحال بحال، راه هو هاد ستوك انيسيال ديال واحد ان. بعض المرات كيجي نيشان في لي دوني كيقول لك هو ستوك انيسيال ديال واحد ان، بحال بحال عطاه لك هو 400.
عاوتاني كيعطيك واحد لو بري دون unité دو ماتيير، يعني عاطيك واحد لو بري داشا. البري دون unité دو ماتيير هو لو بري داشا، الثمن باش تشري داك لا ماتيير هو 15. عطاك واحد لو طو دو كو دو بوسيسيون، كيعطيك واحد لو طو دو كو دو بوسيسيون 12%، يعني واحد النسبة ديال لو طو دو كو دو بوسيسيون هي 12%. وكيجي كيقولك عندي واحد لو كو دو باساسيون دين كوموند، اذا عندي واحد لو كو دو باساسيون دين كوموند هي 60. جا قالك هنا عندي لو ديلي دابروفيزيونمون، عندي واحد لو ديلي دابروفيزيونمون او واحد لا دات دابروفيزيونمون كيعطيها لك هي 2 موا، يعني كيعطيها لك بالشهور، يقدر يعطيها لك هي 3 موا 4 موا على حسب. اذا هي 2 موا. هنا ديما بين قوسين كيقول لك الليفريزون فوقاش كنديرها، يعني واش كنديرها في الديبي 2 موا، يعني انا مثلا انا كاونتربريز يعني غنصيفط لواحد الانتربريز اخرى واحد لا كونتيتي، اذا ملي غنصيفط هذاك لا كونتيتي واش غنصيفط عليها في الديبي 2 موا ولا في لا فان 2 موا. اذا هنا قال لك الليفريزون غتكون في الديبي 2 موا، يعني غتكون في الاول. فمثلا انا طلبت واحد الكوموند يعني ديال واحد لا كونتيتي، اذا من بعد مثلا واحد الان موا خاصها توصلني، يعني هذيك الليفريزون اللي توصلني ديال لا كونتيتي، اذا توصلني بيان سور في الديبي 2 موا. يقدر يقول لك لا فان 2 موا، الا كان ديبي 2 موا كدير نهار واحد، الا كان لا فان 2 موا كدير 31 ولا 30. وكيجي كيقول لك عندي واحد لا مارج او بيان لو ستوك، كيتسمى لو ستوك دو سيكوريتي هو ان موا، كيتعطى بلي موا، يعني ان موا ولا 2 موا. دابا نعطيكم في الريبونس ديال ليكزارسيس كديروا تحتاجوا هاد لا مارج، يعني فين غادي تحتاجوا هاد لا مارج. بعض المرات هاد ان موا ما كيعطيهالكش ان موا ولا 2 موا، كيجيو يعطيها لك شيفر، كيقول لك مثلا عندي واحد لو ستوك دو سيكوريتي هو 200 اونيتي، يعني كيعطيك واحد الوحده ديال القياس ديال لا كونتيتي بالانيتي، ولا كيعطيك داك لا كونتيتي بالطون، يعني كيقول لك هي 200 طن. دونك بحال دونك 200 طن ولا ان موا، انا غنوريكم كديروا تخدموها. المهم كيعطيها لك في لي دوني. دابا من بعد منين عطاها لك في لي دوني، اذا الاسئله شنو هما؟ الاسئله اول سؤال كيقول لك تحسب وهو calculer la quantité optimale à commander. Calculer la quantité optimale à commander. كنرمزلو بكي ولا كي ايطوال. لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي، يعني داك لا كونتيتي اللي غادي ندير لها الكوموند، يعني شحال غنكوموندي. مثلا غنكوموندي 400، دونك هذيك هي لا كونتيتي اللي بغيت نحسب، شحال غادي نكوموندي د لا كونتيتي. بالنسبه لنا دونك غنكوموندي واحد لا كونتيتي، هذيك هي اللي بغيت نحسبها انا، هي لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي. هذا السؤال الاول. هادو الاسئله راه كيتعاودوا ديما، هادشي اللي كيتعطى في ليكزام ديما ما كيتبدلوش. السؤال الثاني قال لك كالكولي le nombre de commandes. Le nombre de commandes. Le nombre de commandes. كنرمز لها بغران ان. Calculer le nombre de commandes. هذا السؤال الثاني. السؤال الثالث قال لك calculer le coût d'approvisionnement. Calculer le coût d'approvisionnement. Calculer le coût d'approvisionnement. السؤال الرابع قال لك établir، هذه هي اللي مهمه، هادو ديما كيتعطاو. établir le programme d'approvisionnement. Le programme d'approvisionnement. Le programme d'approvisionnement par période régulière. Par période régulière. Ou كتسمى par délai du commande constant. Par délai du commande constant.
إذا أول سؤال وهو établir le programme d'approvisionnement. الهدف أصلا ديال هاد الشابتر هو لقى لو بيجي d'approvisionnement، يعني المشتريات ديال الشركة كي دايرين، هذا هو الهدف. يعني شحال درت ديال ليفريزون، شحال درت من كوموند. يعني مثلا أنا بغيت ننتج واحد لا بياس، خاصني دي ماتيغ بروميير، مواد أولية باش ننتج داك لا بياس. دونك داك المواد الأولية إذا خاصني واحد لا كونتيتي، واحد الكميه اللي بها كنكونسوميها باش ننتج داك لو برودوي، باش من بعد نبيعو نحطو في لو مارشي. دونك الهدف هو نحسب داك لو بيدجي لابروفيزيون باش نشوف شحال درت ديال الكوموند، شحال طلبت من كونتيتي، وشحال درت ديال ليفريزون. هذا هو الهدف ديال هذا السؤال. كاينين دوكا الاول هاد لو بروغرام دابروفيزيونمون اللي غنلقاه في الاول باغ بيريود ريغوليير ولا باغ ديلي دو كوموند كونستون. يعني لو كان الاول اللي غنخدم عليه هو ان يكون الكوموند هو لي كونستون. يعني لو كوموند كونستون سافو دير يعني مثلا اشاك دو موا ندير كوموند. يعني مثلا درت الكوموند في واحد في شهر واحد، اذا صافي اشاك دو موا ندير كوموند، اذا واحد في شهر ثلاثه ندير كوموند، عاوتاني واحد في شهر خمسه ندير كوموند. يعني كونستون كوموند كيكون كونستون. هذا هو السؤال الرابع. السؤال الخامس نفس السؤال، ولكن الحالة الثانية غادي ندير خاص الكونتيتي هي اللي تكون كونستانت. إذا غادي ندير établir le programme d'approvisionnement par quantité constante. إذا الحالة الثانية عاوتاني وهو أنني داك لا كونتيتي اوبتيمال اكوموندي، هاد لا كونتيتي اوبتيمال اكوموندي هي لا كونتيتي اللي غادي ندير لها الكوموند. يعني مثلا شحال غادي ندير كوموند؟ غادي ندير كوموند ديال واحد لا كونتيتي، ديال واحد الكميه. داك الكميه هي اللي غنبقى ندير الكوموند. فمثلا انا عندي كوموند في شهر واحد، اذا داك واحد في شهر واحد غادي نديرها بهاد لا كونتيتي. مثلا عاوتاني قلت مثلا لقيت بان واحد في شهر ثلاثه خاصني ندير واحد الكوموند، يعني خاص توصلني واحد لا كونتيتي ليفريزون. اذا داك الكوموند اللي غتوصلني واحد في شهر اللي غادي نديرها واحد في شهر ثلاثه، يعني غادي نصيفطها لواحد لونتربريز باش تنتج دي برودوي، اذا غادي ديرها بلا ميم كونتيتي. هذا هو السؤال الخامس. هادشي دابا ما يبان لكمش في الاسئله، يبان لكم تندير لا ريبونس. دونك غندير لا ريبونس باش عاد يبان لكم مزيان. المهم دابا السؤال الاول غنكالكولي لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي كيو ولا كيو ايطوال. ثانيا قال كالكولي لو نومبر دو كوموند اللي هو غرانتين. السؤال الثالث كالكولي لو كو دابروفيزيونمون، هادشي راه ديما كيتحط. السؤال الرابع établir le programme d'approvisionnement par période régulière ولا par délai du commande constant. يعني لو كان الاول خاص يكون الكوموند هو لي كونستون، فمثلا اشاك دو موا غادي ندير كوموند، يعني اشاك دو موا دونك كونستون الكوموند هو اللي كيكون كونستون. الحاله الخامسه غندير établir le programme d'approvisionnement mais par quantité constante. يعني الكونتيتي هي اللي غتكون كونستانت في اشاك كوموند كندير، يعني غنديرها بلا ميم كونتيتي اللي هي هاد لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي. يعني داك لا كونتيتي اللي غادي ندير لها الكوموند اللي هي هادي كيو ولا كيو ايطوال. دونك غادي ندير لا ريبونس. نتمنى يكون باين لكم وتكتبوا معايا هادشي باش تتبعوا معايا في لا ريبونس. اذا لا ريبونس غادي نجاوب على السؤال الاول. اذا السؤال الاول كيفاش غادي نجي غادي ندير اون لا quantité optimale à commander. La quantité optimale à commander ou bien كتسمى، هي من الأحسن مسولفين كيعجبوها هاد الأسماء تكتب له باش يعرف كل وحدة شنو سميتها. دونك لا كونتيتي اوبتيمال كوموندي او بيان كتسمى لو ايكونوميك اللي هي كيو ايطوال est égal. إذا شنو هي العلاقة ديالها؟ كنقبض كندير لا غاسين ديال جوج فوا كيو فوا سي ال على سي اس. دونك انا غنقول لكم كل وحده شنو هي، كدير له افيك هكا ديال طريقه الجواب ديما افيك. اذا شنو هي كيو كتساوي كنسميها هي لا كونتيتي ا كونسومي انيال. اذا كتسمى لا كونتيتي ا كونسومي انيال هي ديك الكميه اللي كنستهلك في العام. اذا هي هذه اللي عطاك في لي دوني.
من جونفيي جوسكا ديسمبر. اذا هاد 200 زائد 200 زائد 250 زائد 250 وهي غادا حتى لهنا، هذه هي لا كونتيتي ا كونسومي، هي داك الكميه اللي كنستهلك باش ننتج واحد لا بيس او باش ننتج واحد لو برودوي. داكور، دونك هذه هي لا كونتيتي اللي عندي لا كومون، دونك هي هذه او اللي كنستهلك. دونك لا كونتيتي اللي كنستهلك اللي هي لا كونتيتي ا كونسومي انيوال هي هاد ديال العام انيوال. انا عندي هاني غير ديال الموا، يعني هاد 200 غير ديال جونفيي، هاد 200 ديال فيفري. دونك الا جمعت من جونفيي جيسكا ديسمبر هاد لي كونتيتي يعطيني لا كونتيتي ا كونسومي انيوال، يعني داك الكميه اللي كنستهلك في عام. حيت انا هنايا خدام على لاني ان، خدام على 12 موا، على ان نو، ما خدامش غير على 6 موا ولا 9 موا ولا 10 موا، خدام على 12 موا من جونفيي حتى ديسمبر. اذا كنجمع من جونفيي حتى ديسمبر كتعطيني واحد لا كونتيتي. اذا لا كونتيتي منين كنجمعها شحال كتعطيني 2400. دونك منين نجمع هذه في الكالكولاتريس 200 زائد 200 زائد 250 زائد 250 وهي غادا حتى 250 ديال ديسمبر تعطيني 2400. هذه هي لا كونتيتي ا كونسومي انيوال غران كو اللي هي القاها 2400. من غادي نجمع دوك لي كونتيتي من جونفيي جيسكا ديسمبر. شنو هي السي ال؟ سي ال هو لوكو سميتو لوكو دو لونسومون اللي هو لوكو كيتسمى لوكو ادمينستراتيف، لوكو ادمينستراتيف ولا كيتسمى لوكو ادمينستراتيف ولا كيتسمى لوكو دو بوسيسيون ولا كيتسمى لوكو دو باساسيون، لوكو دو باساسيون. دونك وحده فيهم. اذا السي ال كيتسمى لوكو دو لونسومون ولا لوكو ادمينستراتيف ولا لوكو دو باساسيون، وحده فيهم اللي هي ديجا معطيه دوني. يعني السي ال تعطات دوني اللي هي 60 معطيه في لي دوني هي 60. ها هي قال لك لوكو دو باساسيون دون كوموند هي 60. اذا هي تعطات دوني. اذا لوكو دو باساسيون دون كوموند هي 60 سي ال. اي سي اس اللي كتسمى لوكو دو ستوكاج، لوكو دو ستوكاج ولا لوكو دو بوسيسيون، لوكو دو بوسيسيون، لوكو دو بوسيسيون. اذا هادي راها ديجا عطاك هو غير لو طون. اذا في لي دوني هنايا الا لاحظنا هنا في لي دوني جا قالك هنا عندي واحد لو طون دو كو دو بوسيسيون هو 12 لو طون غير نسبه. اذا ها 12% كتكون بارابور ا كوا؟ كتكون ديما بارابور واحد لو بري داشا دون ماتيير. اذا هو ديجا انا قالك عندي واحد لو بري دون انيتي دو ماتيير ولا عندي واحد البري داشا، عندي واحد الثمن باش كنشري داك لا ماتيير هي 15. اذا هاد لو طو دو كو دو بوسيسيون يعني هاد 12% غتكون بارابور هاد البري داشا، يعني كنقبط البري داشا اللي هي 15 ونضربها في لو طو 12%. اذا كنقبط البري داشا، هذه قاعده ديما كنقبط البري داشا الثمن باش كنشري داك لا ماتيير وكنضربها في لو طو دو كو دو بوسيسيون، كنضربها في داك لو طو اللي عطاني. اذا انا البري داشا هي 15 كنضربها في 12%. اذا بالكالكول غنحسبها بالكالكولاتريس 15 في 12% غتعطيني 1.8 1.8 غتعطيني 1.8. اذا منين كندير كل وحده كنقول شنو هي شنو هو الاسم ديالها كنجي وكندير الوغ كنحط العلاقه. اذا كي هي كيو ايطوال كل واحد كيسميها اللي بغيتي دير كيو ولا كيو ايطوال بحال كتساوي هي لا راسين ديال 2 فوا كيو قلنا هي 2400 فوا سي ال قلنا هي 60 كنقسمها على ياش كنقسمها على سي اس انا حسبتها جو ميكسكوز
تزعزعتين. جو ميكسكيوز. دونك سي اس شنو هو؟ ها هو حسبنا قبطنا البري داشا وضربناه في لو طون اللي هو 15 في 12% اللي هو 1.8. اذا كنجيو كنحطو هنايا، يعني كنقبط 15 ونضربها في 12%. دونك وكنشوف شحال كتعطيني. اذا غادي تعطيني 400. اذا ملي غادي نحسبها غادي تعطيني 400. اذا شحال كتساوي؟ هي 400. اذا هذا 400 هي داك لا كونتيتي اللي غادي ندير لها الكوموند، هي داك لا كونتيتي اللي غادي ندير لها الكوموند اللي كتسمى سواء لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي ولا لو ايكونوميك. اذا هاد 400 هي اللي غادي ندير لها الكوموند. دونك غادي ندير واحد الكوموند ديال 400. مزيان. دونك انا لقيت لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي. هذا السؤال الاول. او بيان نقدر هادي نلقاها بعلاقه اخرى، او بيان يمكن لي نلقاها بعلاقه اخرى اللي هي الا كانت عندي غرونتين. اذا انا عندي واحد لو نومبر دو كوموند، هاد غرونتين هو لو نومبر دو كوموند. اذا غادي تجي لي دير هنايا لو نومبر دو كوموند، لو نومبر دو كوموند. اذا هاد لو نومبر دو كوموند اللي هو غرونتين اللي كاين لي بروف اللي كيسميوه لا كادونس اوبتيمال، لا كادونس في هاد المرات البروف الفينيقي كيدير له لا كادونس اوبتيمال. اذا لو نومبر دو كوموند اللي هو لا كادونس اوبتيمال، اذا غادي يكون كيساوي شنو؟ غيكون كيساوي غران كو على بوتي كو. يعني لا كونتيتي ا كونسومي انييل، يعني داك الكميه اللي كنستهلك في العام اللي هي من جونفي جيسكا ديسمبر اللي هي 2400 عطاتني هنايا، كنقسمها على بوتي كو اللي ولا كو ايطوال اللي هي لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي. اذا من هذه نقدر نخرج انا هاد بوتي كو، يعني كوريسبون شنو هي بوتي كو؟ هي غران كو سور غران تين. يعني كنقبط لا كونتيتي ا كونسومي انييل، يعني داك الكميه اللي كنستهلك في العام، كنقسمها على لو نومبر دو كوموند ولا لا كادونس اوبتيمال. مي فوقاش يمكن لي نطبق انا هادي كو اللي هي كو ايطوال الا كانت لو نومبر دو كوموند معطيه لي دوني. بعض المرات البروف كيسهل كيعطيها ساهله، يعني كيعطيك هو ديجا لا كونتيتي واجده، يعني من جونفي جيسكا ديسمبر كتجمعها. مثلا هنا لقيناها 2400. لو نومبر دو كوموند ولا لا كادونس اوبتيمال كتعطى دوني. دونك باش نلقى انا بوتي كو كنلقى غير بهاد العلاقه. الا كان لو نومبر دو كوموند هو غران كو سور بوتي كو، فاش هي بوتي كو هي غران كو سور غران تين. يعني كنخرجها من هاد العلاقه. اذا كنقبل غران كو هي مثلا 2400 و غران تين كتكون معطيه لي دوني وكنلقى كو. هنا بيان سو ما نطبقش هاد العلاقه حيت تو سامبلومون انا لو نومبر دو كوموند ولا لا كادونس اوبتيمال ما عنديش دوني. هو السؤال الثاني اصلا قال لي حسبها. اذا ثانيا هذه عطيتها لكم العلاقه باش هي تكونوا عارفين تقدروا تخدموا بها. الى عطاك لو نومبر دو كوموند دوني، دونك هنا دابا السؤال الثاني قال لك عطيني لو نومبر دو كوموند. اذا كنجي كندير اون شنو هو لو نومبر دو كوموند غران تين اللي هو لا كادونس اوبتيمال. اذا العلاقه ديالو قلنا هي غران تين سور غران كو سور بوتي كو اللي هي غران كو سور كو ايطوال كل بروف كيسميها. اذا هنايا غران كو ديجا لقيتها اللي هي 2400 كنقسمها على كو اللي لقيتها هي 400. اذا 2400 على 400 شحال نلقى لو نومبر دو كوموند؟ نلقاها هي 6. نيشان نلقاها هي 6. يعني هنايا لو نومبر دو كوموند يعني غادي ندير 6 ديال لي كوموند. انا عرفت شحال من كوموند غندير، اذا انا خاصني اوبليجي ندير 6 ديال لي كوموند. يعني غيكون عندي 6 ديال لي فريزون. يعني انا ندير 6 ديال الكوموند. الكوموند الاولى في واحد الشهر يعني غادي نطلب واحد لا كونتيتي باش ننتج بها لي بياس. من بعد المره الثانيه غادي ندير كوموند، المره الثالثه الرابعه الخامسه السادسه. يعني غندير 6 ديال لي كوموند، نطلب 6 د المرات واحد لا كونتيتي ومن بعد واحد لا ديوغي غتوصلني داك لا كونتيتي. يعني غادي توصلني كاليفريزون من عند داك لونتربريز اللي غنطلب منها داك لا كونتيتي اللي غنستهلك بها باش ننتج بها داك لو برودوي. يعني غنستهلكها باش ننتج بها واحد لا بيس. مزيان. او بيان هادي يمكن لي تاهي نلقاها بعلاقه اخرى. يعني او بيان غران تين ايت ايغال كندير لا راسين علاقه كنقبط غران كو كنضربها في سي اس وكنقسمها على 2 فوا سي ال. دونك هذه علاقه يعني كوريسبون غران تين ايت ايغال
la racine, la quantité à consommer annuelle هي 2400 هي 2400 كنضربها في لو كو دو ستوكاج ولا لو كو دو بوسيسيون. لو كو دو بوسيسيون قلت لك هو البري داشا فوا كوا، ها هو عطيتو لكم ديجا هنايا، هو البري داشا فوا لو طون، هو البري داشا فوا داك لو طون دو كو دو بوسيسيون اللي عطاها لك 12% كيتعطى دوني اللي هو 1.8 لقيناه كنقسموه على 2 فوا سي اللي هو لو كو دو لونسومون اللي هو لو كو ادمينستراتيف اللي هو لو كو دو باساسيون دون كوموند. لو كو دو باساسيون تعطات في لي دوني هي 60. اذا هنا لا ميم شوز يعني غتعطيك هي 6، يعني عندي 6 ديال لي كوموند. دونك هذا السؤال الثاني. السؤال الثالث والاخير وهو السؤال الثالث والاخير وهو لو كو دابروفيزيونمون. اذا اون لو كو هادو ديما كيتعطاو بعدا، هادو ديما كيتعطاو كل عام، ما يحيدهمكمش الطبيب، كل عام هاد الاسئله كيتعطاو هاد ثلاثه. اذا اون لو كو دابروفيزيونمون، اون لو كو دابروفيزيونمون شحال كتساوي كعلاقه كنقبط هو لو كو داشا، كنقبط هو لو كو داشا، هاد لو كو داشا كنزيد عليها واحد لو كو دو جيستيون دي ستوك، واحد لو كو دو جيستيون دي ستوك. اذا لو كو دابروفيزيونمون كتساوي لو كو داشا كنزيد عليها لو كو دو جيستيون دي ستوك. قاعده افيك، اذا نحسب لو كو داشا افيك لو كو داشا هي التكلفه بشحال طاح عليا داك لا ماتيغ بروميير. لو كو داشا هي التكلفه بشحال طاح عليا داك لا ماتيغ بروميير، يعني بشحال طاحت عليا داك الماده الاوليه اللي انتج بها داك لا بيس. اذا لو كو داشا العلاقه ديالها وهي انني كنقبط لا كونتيتي، يعني هنايا هذه قريناها ديجا في الكونطا اناليتيك، يعني كاين في لا شارج كونطا اناليتيك باش تحسب لا شارج كونطا اناليتيك ديكسبلوطاسيون كاين دو شوز، كاين لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما هادي اللي كيتحسبوا فاسيل، يعني كيكون الكالكول ديالهم فاسيل، كتقبط الكميه او لا كونتيتي اللي كتستهلك كضربها في واحد لو بري، يعني الثمن باش شريتي داك لا كونتيتي كيعطيك واحد لوكو، هذه كي التكلفه باش كيطيح ليا داك لا ماتيير. اذا لو كو داشا كنقبط لا كونتيتي يعني ا كونسومي انويل كنضربها في البري يونيتير ولا البري داشا اللي هو داك البري دون يونيتي دو ماتيير. اذا لا كونتيتي عندي هي 2400 كنضربها في لا بري اللي هو 15، كنضربها في البري اللي هو 15 وكنشوف شحال كتعطيني في الكالكول. اذا 2400 نضربها في 15 كتعطيني 36000. اذا هذه بالنسبه لو كو داشا كالكول فاسيل، عندي كالكول سامبل، يعني ديجا باش نلقى لو كو التكلفه باش طاح ليا داك لو برودوي او باش طاح ليا داك لا ماتيغ اللي انتج بيه داك لا بيس. اذا كنقبط لا كونتيتي الكميه اللي استهلكتها في داك العام اللي هي 2400، راني حسبتها من جونفي جيسكا ديسمبر، يعني جونفي راه قال لك كنستهلك، هاهي جونفي قال كنستهلك 200، فيفري 200، مارس 250 ويا غادا جيسكا ديسمبر كتجمعهم كيعطيوك 2400. دونك هادشي اللي درت هنايا ضربته في لو بري اللي هو 15 عطاني 36000. هذا لو كو داشا. دابا اي لو كو دو جيستيون، لو كو دو جيستيون العلاقه ديالها شنو هي؟ كنقبط لو كو دو ستوكاج سي اس كنزيد عليه لو كو دو لونسومون سي ال. هذه قاعده. لو كو دو جيستيون كنقبط سي اس ونزيد عليه سي ال. كي كيدير يتحسب سي اس افيك هنا واحد الكونديسيون اوبليجي خاصكم تكونوا عارفينها. افيك منين كنحسب انا هاد السي اس وهاد السي ال خاص يكون السي اس كيساوي السي ال، خاص يكون ليغاليتي. الا ما كانش ليغاليتي عرفوا راسكم غالطين، يعني خاص يكون لو كو دو ستوكاج هو لو كو دو لونسومون، يعني منين نحسب هادي وهادي يعني خاص يكونوا متساويين. هادي كونديسيون فيريفيكاسيون هادي خاصها تكون فيريفيي، دونك خاص اوبليجي يكون هذا كيساوي هذا. دونك لو كو دو ستوكاج كي كندير نحسبو اذا كوريسبون لو كو دو جيستيون est égal. اذا لو كو دو ستوكاج كي كندير نحسبو او لو كو دو ستوكاج كي كندير نحسبو كنقبط لو كو دو ستوكاج يعني سي اس نيت
اللي هو لو طو دو كو دو بوسيسيون اللي كنضربو في داك لو بري اونيتير اللي هو 1.8 وكنضربو في لا كونتيتي اوبتيمال اكوموندي ولا لو ايكونوميك كي ولا كي ايطوال وكنقسمها على جوج. دونك هذه هي سي اس قاعده. اذا سي اس كنقبط سي اس. اذا هنا لو كو دو جيستيون عندي هو لو كو دو ستوكاج زائد لو كو دو لونسومون. لو كو دو ستوكاج هو كنقبط لو كو دو ستوكاج اللي هو لو كو دو بوسيسيون ديك 12% اللي كنضربها في البري داشا اللي هي 15 وكنضربها في كي على جوج. هذه سي اس. كنزيد عليها سي ال اللي هي كنقبط داك لو كو دو لونسومون دين كوموند اللي عطاك في لي دوني اللي هو 60 كنضربو في لو نومبر دو كوموند غران كنضربو في لو نومبر دو كوموند غران اذا يعني لو كو دو جيستيون est égal. اذا سي اس قلنا هي لقينا 1.8 يعني 15% في 0 يعني 15 في 0.12 يعني 15 في 12% كتعطيني 1.8 كنضربها في كي يعني 400 على جوج. كنزيد عليها سي ال اذا هي 60 كنضربها في لو نومبر دو كوموند اللي هو 6 اذا وكنلقى لو كو دو جيستيون دو ستوك. اذا لو كو دو جيستيون دو ستوك كنلقاها في الكالكول. دونك غادي نحسبها. اذا كنقبط 1.8 وكنضربها في 200 400 على جوج هي 200 كتعطيني 360. هاد 360 كنزيد عليها 60 في 6 كنزيد عليها 60 في 6 دونك كتعطيني 720. اذا لو كو دو جيستيون هي 720 هي 720 دونك وكنقبطها 36000. اذا كنجيو كندير دونك كنجيو كندير دونك لو كو d'approvisionnement est égal. قلنا هي لو كو داشا كنزيد عليها لو كو دو جيستيون. اذا هذه لقيناها هي 36000 زائد هذه لقيناها هي 720. اذا كتعطيني 36720 هي 36720. دونك انا لقيت لو كو دابروفيزيونمون اللي هو السؤال الثالث. دونك هذه هي الطريقه كي كندير نلقاه. اذا ما درت والو كانني هنايا في لو كو دو جيستيون قبضت لو كو دو جيستيون غنقبطو سي اس ونزيدو عليها سي ال. دونك غنقبطو لو كو دو ستوكاج ولا لو كو دو بوسيسيون غادي نزيد عليها لو كو دو لونسومون اللي هو لو كو ادمينستراتيف اللي هو لو كو دو باساسيون. اذا لو كو دو ستوكاج العلاقه ديالو كنقبط لو كو دو ستوكاج اللي هو داك لو بري داشا 15 كنضربو في لو طو دو كو دو بوسيسيون اللي هو 12% كتعطيني 1.8 كنضربو في كي ولا كي ايطوال على جوج هي 400 على جوج كتعطيني 360 زائد لو كو دو لونسومون اللي هو لو كو دو باساسيون اللي هو لو كو ادمينستراتيف اللي هو 60. لو كو دو لونسومون دين كوموند عطاك ديجا هو 60 كنضربو بيان سور في لو نومبر دو كوموند اللي هو 6. اذا 60 في 6 تا هو يعطيك 360. اذا لاحظوا بان لو كو دو ستوكاج مع لو كو دو لونسومون راهم متساويين. هذه عطاتني 360 وهذه عطاتني 360. 360 زائد 360 غتعطيني هي 720. دونك هي عطاتني. اذا الا قبت 27 زدت عليها هاد الكو داشا اللي هو الكونتيتي فوا البري انيتير اللي هو 2415 هي 36000 كتعطيني ديريكتومون هي 36720. دونك بقى لي دابا السؤال الرابع والخامس باش نكون ساليت التي دي. جيسبر تكون فهمتوا السؤال الاول والثاني والثالث حيت هادو مهمين ومازال نولي نعاودهم في اكزرسيس اخر اللي هو سو فورم اكزامان ديال مسيو الفينيقي. غنولي نزيد باش تزيدوا تضبطوه مزيان. دابا ضبطوا لي غير هاد الاسئله. الفيديو الماجي غنولي ندير لكم السؤال الرابع والسؤال الخامس باش نكون ساليت التي دي وندير لكم اكزرسيس اخر سو فورم اكزامان ونكون ساليت الشابيتر نيميرو 1 باش ندوز للشابيتر نيميرو 2 باش ما يجيكمش الفيديو طويل.